قصة قصيدة، أنا قلت لك أبتعد عن قصيدة الموقف. صديق طبعا هو بدون ذكر اسماء، طبعا هو شاعر، تحياتي له. تحياتنا له. يعني مر بقصة حب. قصة ما كانت عادية، يعني 5 سنوات يحبها البنية، واحنا نعرف بهذه القصة. ونعرف البنية ونعرف الولد. طوائف مختلفة. ما رحمت السالفة. فمن تزوجت حبيبته أو اللي كانت حبيبته، حالته النفسية شوية تعبت، تغير علينا، راحت لغير شخص. راحت لغير شخص. فاستفزني يعني. حبيت أجامله بقصيدة، أو حبيت مثل ما تقول أتكلم عن لسانه. هي مقطع عن القصيدة. أخاف النسمة بفراقي تفزز نومة القذلة. وأخاف من القصيدة اللي ما أكتبها وياك. إذا ما بيها منك لون ما تحلى. لا تبكين قسمتنا اشتهتنا بعاد. الله. والدمعة تفز بالليل تكسر واهس الكحلة. الله. لا تبكين المسافة اللي بيننا مو يعني حبنا يموت. الله. ترى النخلة تطق بالفا وتشرب ماي من دجلة. الله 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 الله. هي انحكت بس ظل اثرها الكلمة. فضيتها وكل من يروح الحلم. الله. كنت امطر ببستانها سنين وماي. ومن مشت عني بجرح مطرة لجمة. الله. هي انتهت. هي انتهت. هي انحكت. هي انحكت. بس ظل اثرها الكلمة. الله. فضيتها وكل من يروح الحلم. الله. كنت امطر ببستانها سنين وماي. ومن مشت عني بجرح مطرة لجمة. الدنيا اش كبرها بعيني من كنا اثنين. شو هسه احس بالدنيا صارت ثلمة. الله. مو بس هو نشمه بنفس واحد كان. حتى الحلم بالليل كنا نقسمه. الله. وخاف اسمك بسالفتي يطلع مرات. بسوالف المخنوق تعرض نسمه. الله. حرق الصور مو راسه دنق روحي لو شفته وياك. الله. عذريني مو من طبع اخرب قسمه. الله. حرق الله. الصور الله. مو الله. راسي، الله عليك، مو راسه دنق روحي لو شفته وياك. عذريني مو من طبع اخرب قسمه. الله. حرق الصور بس لا يشوف الدخان. الله. بريحة سوالفنا خاف يشمه. يا سلام. وحفظ اسمه كل الزين راح تحلمين. حتى من اجيلك بالحلم قول اسمه. الله. الله عليك. ممتع والله. الله يخليك الله. حبيبي. يستحق ان شاء الله صديقك. لا هو ورد. هو شاعر بس هو متأكد شاعر لو مبدع. كاتب عن حاله ما يعبر عنها بهاي الطريقة. شاعر مبدع و تحياتنا له. انا اعتذر من عنده، يجوز قلبت عليه المواجع، بس حكم رائد ابو فتيان. فدوى القلب.